ايوا what's up الدراري، لاباس عليكم؟ بخيرين؟ جيت نقول لكم والله حتى توحشتكم بالرب. المهم هذا ماشي الموضوع ديالنا، نعاود لكم كيفاش توحشت العائلة ديالي وداكشي. المهم سمعوني، انا جيتكم واحد الفيديو جديد ومقطع جديد، باغي نشرح لكم بالخف وصافي غنحبس. باغي نشرح لكم هاد ال concept الجديد اللي غنحط في يوتيوب. ال concept الجديد هو هذا، سميتو ان غادي نولي نحط على ال game واحد ال game سميتو السام، هي GTA San Andreas Online. الناس ما كيعرفوهاش، راه هي لعبه واقعية بال mic ب les commandes بحال /view /wanted /كيبدا المينو wanted، كتحطو في ال wanted عند ال LSPD وكتخدم بحال الحياة الواقعية، بحال عايش في لوس سانتوس. لوس سانتوس كتعيش، كتشوف، كتاربي la carte، كيجي عندك البوليسي كتلقى داير بهراج داكشي، بحال ال server تاع الشرفة سي GTA 5، mais qualité شوية طايحة ديال GTA San Andreas، ديال GTA San Andreas ماشي GTA 5. هذا ما كان. RP كلشي غيكون easy، داكشي غنحط عليكم فيديوهات وكيفاش طريقة الشرح وطريقة التنزيل وداكشي. هذا ما كان الدراري، نتمنى تخليو واحد like و subscribe باش نحط لكم الجزء الثاني كيفاش غتدخلوا هاد ال groupe، و ال lien تاع ال groupe غتلقاوه في الوصف، وكيفاش تأربيو في ال server كاطانا سيسي. و الا ما فهمتوش مزيان، اما غنلوح لكم انا فيديوهات ولا سيروا قلبوا طريقة تنزيل السامب المغربية وكيفاش الدخول الى اشهر server وداكشي، راكم فاهمين. وهذا ما كان، نخليكم.